ايه طيب، اقعد 3 ايام بذاكر علشان اجيب تلفزيون 65 بوصه عادي جدا؟ طب هل في تكنولوجي ورا التلفزيون ولا هي مختلفه؟ تعال اخدكم ورا التكنولوجي اللي ورا التلفزيونات وايه الفرق ما بينهم، وليه في تلفزيون 65 بوصه ب 200,000 جنيه و65 بوصه برضو ب 20,000 جنيه، وازاي تختار التلفزيون اللي يناسبك، وليه انا اخترت الكيو 7 اف من سامسونج ال 65 بوصه، ونعرف كل حاجه عنه وعن التكنولوجي. اي تلفزيون هتشوفه هو يا اما اوليد او ال سي دي. ال سي دي ده اللي هم بيقولوا عليه دلوقتي في السوق ال اي دي، مفيش حاجه ثالثه. طب ايه الفرق ما بينهم؟ اكبر فرق ما بينهم ان الاوليد، وهو ده اللي بيديك اعلى كواليتي عينك تقدر تشوفها، ان الصوره بتتكون من بكسل، كل بكسل بتنور لوحدها منفرده، البكسل هي اللي بتديك الاضاءه والنور والالوان. اما ال اي دي بتبقى كذا بانل، كل بانل بتعمل حاجه. عندك البانل اللي بتديك الاضاءه، والبانل اللي بتديك الالوان، وبانل اللي بتديك النور، بيبقوا كذا واحده ورا بعض. ودي اكتر مشكله فيها، ان الليد بيشتغل مع بعضه، فدايما بيبقى عندك مشكله في اللون الاسود، ما بتقدرش تطلع اللون الاسود زي ما الاوليد بتطلعه، لان البكسلز اللي في الاوليد اول لما بتطفي فهي بتديك لون اسود صريح. طب ما انت هتيجي تقول لي طب احنا نشتري ال اي دي ليه ما نشتري الاوليد؟ ما هي احسن. مشكله الاوليد دايما هو في سعرها الغالي جدا او المبالغ فيه، اللي هو ممكن الشاشه ال 65 بوصه تبقى 180,000 عادي او 150,000 جنيه، في المقابل ان ال اي دي ممكن تجيبها من اول 20,000 او 30,000 وهتجيب حاجه محترمه برضه. وارخص تلفزيون ال اي دي او تكنولوجي في ال اي دي هي الادج ليد. دي الاضاءه بتبقى في الاطراف بتاعه التلفزيون، يا اما من الجنب يا اما مثلا من فوق وتحت، ودي بتديك الاضاءه من الجوانب بتاعه التلفزيون، ودايما هتلاقيها في التلفزيونات الاقتصاديه. عندك بقى التكنولوجي الاعلى منها الدايركت ليد، ودي اللي بتلاقي الاضاءه بتاعه التلفزيون كلها في ظهر التلفزيون بالكامل، مش في الجوانب بس برضو مش بتقدر تتحكم في الالوان قوي. حاجه اسمها فول اري لوكال ديمينج، اللي بيختصروها بيقولوا عليها فول. ومن اول هنا تبتدي تشوف صوره فعلا مميزه وحلوه، والاضاءه هنا بتبقى في ظهر الشاشه بالكامل، بس بتبقى متقسمه مناطق بتقفل وبتفتح، فده بيديك تحكم اكتر وان انت تظهر اللون الاسود احسن. عندك رابع حاجه وتكنولوجي حاجه اسمها كيوليد او الكوانتم دوت، وهنا بيستعملوا التكنولوجي الكوانتم دوت في ان يبقى فيه بانل بتبقى فيها اللون الاحمر والاخضر بس، وبيبقى عندك اللون الازرق بيجي من باك لايت ورا البانل دي، فمن خلالهم بتقدر تطلع اللون الاحمر والاخضر والازرق اللي بتتكون منه كل الالوان. ووصلوا بالتكنولوجي دي ان هم يقدروا يدوك الوان بنسبه 100% حقيقيه. واعلى تكنولوجي ممكن تجيبها في التلفزيونات ال اي دي وهي اسمها ميني ال اي دي، ودي بتبقى حجم ال اي دي صغير جدا في عدده كبير جدا زي الكوانتم دوت، مع ان الزونز كتيره جدا بتبقى متقسمه زونز اكتر، فعندك الكونتراست والالوان بتبقى حلوه جدا، ودي اعلى تكنولوجي في ال اي دي. عندك بقى في الاوليد كده كده اول كاتيجوري فيها هو جامد جدا اعلى من ال اي دي، عندك بتتقسم للدبليو اوليد والكيو دي اوليد اللي هي اختصار كوانتم دوت، والستاك اوليد. اعلى واحد فيهم هو الستاك اوليد. هي فعلا شاشات غاليه جدا، بس انت هتشوف احلى صوره ممكن تشوفها. تعالوا بقى نعمل انبوكسنج للتلفزيون ونعرف كل حاجه فيه. ادي ده الموديل بتاعه 65 كيو 7 اف، وطبعا بلد المنشأ مصر، وضمانه 2 سنين. وهنا بيقولك ان قطع الغيار كلها متوفرة مجانا خلال فترة الضمان اللي هي 2 سنين، وبعد فترة الضمان بيوفروا لك قطع الغيار لمدة 5 سنين بس. والتلفزيون ده بالكامل بيتصنع في مصر، وكل حاجات سامسونج بقت تتصنع في مصر على فكرة، حتى التلفزيون ابو 200,000 جنيه. تعالوا بقى نجرب نفتحه. ماشي، بسم الله الرحمن الرحيم. بيقولك طلع الوصلات والريموت واقرا الجايد، وبعد كده ارفع الكرتونة الكبيرة. اوكي، ادي الجايد، ادي الوصلات. ماشي، متهيألي الريموت برضو الريموت جوه، كل حاجة هنا. ودي بطاقة الكفاءة. هو ده واخد ايه بقى؟ واخد جي، أقل كفاءة وأعلى استهلاك للكهرباء. ماشي،
خلاص. بعد كده بيقول لك بقى ايه، ارفع الكرتونة الكبيرة. ماشي. ده بقى ايه؟ ده الستاند بتاع التلفزيون اللي محدش بقى يركبه خلاص، كله بقى بيعلق على الحيطة. ماشي. وهو ده التلفزيون. تعالوا بقى ايه يعني افك الحاجات دي كلها ونحطه على الحيطة ونظبطه ونشغله ونشوف الدنيا فيها ايه. ده الريموت اللي جاي مع التلفزيون. اول لما تمسكه اول حاجه تيجي على بالك هو ازاي خفيف كده، وزنته طلع اقل من 50 جرام. ريموت شيك جدا. من احسن الحاجات اللي فيه ان هو مش محتاج بطاريات، هو بيتشحن بتايب سي زي شحن الموبايل بالظبط، او تقدر تشحنه من الخلايا الضوئيه اللي في ظهر الريموت بمجرد ان انت تسيبه على وشه وهو هيبقى بيشحن من النور اللي موجود في الاوضه. وموضوع الشورت كات للابلكيشنز في الريموت دي من الحاجات اللي حلوه قوي وعجبتني. وكمان لقيت له كفرز على امازون معموله علشانه، ولما طلبتها وجات لي كانت حلوه جدا وشكلها حلو. من الحاجات الحلوه برضو من خلال الزرار المايك اللي في الريموت تقدر تتكلم مع كوبايلوت اللي هو الاي اي بتاع مايكروسوفت. تقدر تقول لي احسن سعر للتلفزيون السامسونج حاليا يا محمد افضل سعر لتلفزيون سامسونج Q7F في مصر حوالي 22500 جنيه مصري. السعر ده تقريبا للنسخه ال 55 بوصه QLED 4K من اصدارات 2025. انا عايز النسخه ال 65. بالنسبه للنسخه ال 65 بوصه من تلفزيون سامسونج Q7F لعام 2022 فحاليا سعرها في مصر حوالي 35999 جنيه مصري. السعر ده متوفر في متاجر زي امازون مصر. وكمان لو النتائج فيها لينك او حاجه بيحولها لك QR كود عشان تقدر تسكنها بالموبايل وتخش عليها على طول. والتلفزيون كمان فيه كذا مود للصوره. اكتر مود انا بستعمله هو الستاندرد في معظم الاوقات، او في مود اسمه فيلم ميكر، ده هتستعمله لو انت بتتفرج على فيلم 4K حقيقي على ابلكيشن مثلا، هيديك الالوان الحقيقيه اللي في الفيلم بالظبط، وهيديك نفس الاحساس والصوره بتاعت السينما. وعندك كمان مود مخصوص للجيمنج بتقدر منه تتحكم في حاجات كتير. ومن الاوبشنز الغريبه اللي في المود ده انت ممكن تعمل حاجه اسمها فيرتشوال ايم بوينت، اللي هي بتثبت نقطه في نص الشاشه عشان تقدر تساعدك في الالعاب اللي فيها ضرب نار. نقدر نقول ان الحاجه الوحيده اللي مضايقاني في الكيو 7 اف من سامسونج هو ان ما فيهوش لوكال ديمينج او التعتيم، التكنولوجي اللي متخليه متقسم زونز كتير، فبتقدر توصل لك اللون الاسود احسن بكتير من التكنولوجيز التانية. اهم مميزات التلفزيون الكيو 7 اف من سامسونج هو البروسيسور اللي بيعمل اب سكيلينج للصوره نفسها لل 4K، وتكنولوجي الكوانتم دوت اللي من خلالها بتديك الوان حقيقيه وبنسبه 100%. الصوره بتاعته حلوه جدا، بس انت تبقى فاهم نقطه معينه ان انت لازم تبقى عندك حاجه 4K حقيقيه بتتفرج عليها. يعني ما ينفعش مثلا تتفرج على اون سبورت او تتفرج على MBC مصر وتقول الصوره عاديه، لازم تبقى مشغل مثلا ابلكيشن بيسبورت ال 4K عشان فعلا تشوف الكواليتي والصوره الحلوه. الكيو 7 اف بيقدر يديك 60 فريم بير سكند، وده حلو جدا طبعا لو انت بتتفرج على افلام او حاجه، بس لو انت بتلعب او انت جيمر محتاج اكتر من 60 فريم فانت ممكن تروح للتلفزيون اللي بعده الكيو 8 اف، ده بيديك 120 فريم بير سكند. وده كمان في ميزه اللوكال ديمينج اللي بيقدر يديك اللون الاسود احسن بكتير من الكيو 7 اف، بس هو كمجمل هو قيمه مقابل سعر، بيديك تكنولوجي الكوانتم دوت بسعر مناسب. ولو انت معاك البادجت دي فده متهيألي احسن تلفزيون تقدر تاخده في البادجت دي. وبس كده، كان معاكم محمد الصاوي، واحنا هنا في اينوكس بنتكلم على اي حاجه ليها علاقه بالتكنولوجي، واشوفكم في فيديوهات جديده ان شاء الله.